سلام تعني هابلي زي خبركم من فتوات تقاتلت مدف سابوين تايمس لمون كم تلمود هنا الساعة الزحرنا يوم حصرتن أنا ونزبلنا مزينات حزنا لكم مسنا ننسانا مكتابكم نعدم فلما قند نتاتم نباكم مكنا أبي وانا كتما كلل تجري زخونت كتما مقالة مالي متقع تدرون كم زي تفصل من دات جلس أز حدرن تخون عاوز جود دايق تتحيزوجن بيرو سلام سلطان كتما مقالة سفح زبل حبري تزرجح له تحق انت أيوه بزرزرنا بهم كنبرينا فيدرال منجستي قبل على كل التميتن حمسان بوليتيكان وتحضرن سبحفتن تجارو سقمت موساد تدعيس له بزرزر كسمعهم بركز بول وانا وحبري تكاتيتنا بزرزرنا بهم نقربهم حدش سيزينا تحيزنا تملسنا لنا اسكعف سامة بمس نحكي تكتاتلون عدم لايك كومنت شير سبسكرايب مقار كي زنقوم نزعلت قدمي 3 عمت سكنذكر قدمي 3 عمت كم زعلت زيها شدش سلكاتيت 1988 عامه مرت اتي بجغننتو زسمه تغرى حيلو مرأيا تسوي زبل زينا بركز زبولو تقارو بحزن سمعو حدش نايقزا سمويو قادل دما حيلا ميلاتهم كم سمو نسو زيو على الله امو دما زيت عوت الله او دوكينات دارقا يلان كاب جاف معرب اسكا عفار كاب دوبه كسع مبراق ايتوبيا قلاساي تبارعي ويان حزب نيرو حدش رأيا ويقع حيلهم سنة 24 عامة مرت وقحتام كاببو دجازمات رأيا كاب ديو ويزورو رومان اينو اب عد نبريد توليدو عندما قلناتو ندافع أن تخيدك قدامي بركة مرتو كاب 1955 اسك 1961 عامة مرت بها قوزات راجز اب كتما عد دارو شوعي شامناي دمام كاب 1962 اسك 1963 عامة مرت اب شرندا سلاسم قصيل ون تاشعين 10 دما كاب 1994 اسك 1965 عامة مرت اب كتما عد قرات بيت مرت اغازين تمهر 11 كفل دمام كاب 1966 اسك 1967 عامة مرت اب عروة بيت مرتي نجست سابا زازيمو ساحقن قلدن بحد قصم تريرن مريرن دما بخالي قصم تواغان او واغان بحد قصم بخالي قص دما مرحين بوليتيكانيان يخون معالن محدارون حوفو حزبي اب لعبه تقادالاي زعاتوه فقر فطرت كم زنبرون بزحات يمسكرولم حيلم كاب قدمو وصع زيفتو سبن تبدل مرأي دما ازيو زسكحكحو منبارون يمسكرلم بمسارة زي دما لكع كمتا اب ورح سنة زتولدم أول حسن 1967 عامة مرت مسود حفتو برهان مسكال بمقان جنا ود 10 عامت منسين دحلوه نقاد لددبيت وريدم ازم كل التجقانو ناب ددبيت انتو وردم حيلم نيابو دجاز ما شار ايا برت برهان مسكال ون بوغانو نياكو اي تفقر ارايا برت تعاتقوم يوم ناب ددبيت وريدم حيلم دحرت استوهابو وتحضرون بوليتيكاون سلطانا كم ترى تواقع خوينو تمدبو كاب غزا ناب غزا تنكارون ونن حيلم اند حيل انت خير زت عزو مرح تودب دما نحيلهم طما تغورلهم از مسرت دما كاب يكاتيت اسك سنه 1968 عامه مرت مختل مرح غانتا خوينو بحمله 1968 عامه مرت كش 1969 عامه مرت حدار اب حيلي 11 مولو مرح غانتا خوينو كاب تحساس 1969 عامه مرت دما اسك 1970 عامه مرت مجمريا مرح حيلي 11 دحر دما مرح حيلي 73 خوينو صريحيو اب 1971 عامة مرت دما فلما مرح بطولن 5 دحر دما مرح بطولن 3 خوينو كرمتي 1971 عامة مرت قدامي ودباو غباي ودب حوحات اب ماي اباي انت قاعد دما مرح برقيده 542 كونه اب 1975 عامة مرت اب تكذب زل تخايده قال اي ودباو غباي ودب حوحات دما اباله مرح ما اخليكم يتكون قال حيلهم كاب 1998 عامة مرت جميرو ودب مس ايدي احبان جبها كم دما كاب قدامي اسك شومناي ورار درجي اب زغبرتو مرير قطمت نبعلو اب عود كوينات اتيو انداتواغم انداواغ ابي جغنت فصيبويو ايلهم ابزوم فتنت مدرخات بزمزغبون وتحضرون بوليتيكاون بقعت ابتي اب 1975 عامه مرات افتكزز تخايده كالاي ودباو غباي ودب حوحات ابال مريح ماخلاي كوميتي خوين تمريصويو اتي ناي ماخلاي كوميتي حلافنتو ون اسك 1987 عامه مرات باقوصا زراغ تسكيمو غبو
ተዋጽዩ ኣብ 1975 ዓመተ ምህረት ብኣቆጻጽራ ገዝ ምጻድቃን ገብረትንሳኤ ብምዃን ካብ 1978 ዓመተ ምህረት ናይ ሪጅን 3 ወተሃደራዊ መራሒ ኮይኑ ኣገልጊሉ እዩ ሓየሎም ካብቶም ዝተሳተፈሎም ወሰንቲ ግጥማት ድማ ኣብ መቐለ ኦፕሬሽን ኣጋዚ ዘድንቕ ስርሒት ካብ ምሕንጻጽ ጀሚሩ ክሳዕ ተግባር ዝተዋሰደ ጀግና እዩ ኣብ 1980 ዓመተ ምህረት ብናይ ህወሓት ተበግሶ ኣብ ምጉላት ዝተፈላለዩ ከባቢታት ትግራይ ዝተገበሩ መጥቃዕትታት ኣብ 1980 ዓመተ ምህረት ኣብ ምድምሳስ 604ኛ ኮር ንትግራይ ሓራ ኣብ ምውፃእ ንደርጊ ዘዛብዕ ጀግንነት ኣብ ወፍሪ ሰላም ብቃልሲ ካብ ክሳድ ጉዶ እስካዕ ሰሜን ሸዋ ነፃ ዝገበረ ንኢስራ ኣዋርሕ ግንባር ሃይቅ ሰሜን ሸዋ ንፋስ መውጫ ጋይንት ወገራ ዘየቋረፀ ውግእ ዝመርሐን ዘዋግአን ብወፍሪ ቴድሮስ ንጎንደርን ጎጃምን ሓራ ዘውፅም ወፍሪ ቢሊሱማ ንወልቀጤ ሓዊሱ ክሳዕ ወለጋ ኣምቦ ሓራ ዘውፅም ወፍሪ ዋለልኝ ካብ ሃይቅ ክሳዕ ደብረ ብርሃን መላእ ከባቢታት ሰሜን ሸዋ ሓራ ዝገበረ ወፍሪ ወጋገን ኣዲስ አበባ ንምሓዝ ኣብ ዝተኻየደ ውግእ ዝተኻፈለ ድሕሪ ኣዲስ አበባ ምቁፅፃር ናብ ጅጅጋ ሶማሌ ሃረር ደቡብ ኢትዮጵያ ክሳዕ ደቡብ ሶማሌን ኬንያን ሱዳንን ዝተበታተነ ሰራዊት ደርጊ ኣብ ምዕራይ ዝተኻየደ ግጥማት ብምምራሕ ዕዙዝ ተራኸም ዝነበሩ ይነገረሉ ጀግና ሓየሎም ኣርኣያ ኣብ ዝተፈላለዩ ግጥማት 7 ግዜ ዝተወግአ እንትኸውን ግን ዕጥቁ ፈተኽ እንተያበለ ክሳዕ ዕለተ ሞቱ ደው ኢሉ ዝተውሃቡ ዕማማት ኣብ ምፍጻም ዝጓየ ዝነበረ ጅግና እዩ ድሕሪ ሰላም ጸላም ምስ ተቐንጠጠ ፍረደም ኣሻሓት ንምርኣይ በቂዑ ኣብ ኣዲስ አበባ ካብ ሓደ ውልቀ ሰብ ዝተተኮሰ ጥይት ቅድሚ 30 ዓመታት ከም ዝዓለት እዚኣ 6 ለካቲት 1988 ዓመተ ምህረት ተሰዊዩ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ 250 ተጋሩ ውልቀ ቁጽሪ ሒሳብ ባንኪ እግድ ከም ዘንበረ ተገሊጹ መንግስቲ ኢትዮጵያ ልዕሊ 250 ከም ዝኾኑ ዝተነገረሎም ፖለቲካውን ኾኑ ወተሃደራን መራሕቲ ትግራይ ቁጽሪ ሒሳብ ባንኪ እግድ ከም ዝገበረ እዩ ዝተገለጸ መንግስቲ ኢትዮጵያ ትግራይ ፈሊኻ ቁጠባ ናይ ምድኻም ትልሚ ሒዙ ምንቅስቃስ ካብ ዝጅምር ነውሕ ዝበለ እዋን ዝገበረ እንትኸውን ናብ ትግራይ ነዳዲ ከይኣቱ ምክልካል ሸቐጣ ሸቐጣት እውን ብዝተፈላለየ መንገዲ ምዕጋት ካብዚ ብትወሳኽውን በጀት ናብ ትግራይ ከይኣቱ መንግስቲ ሰራሕተኛ እውን ወርሓዊ መሃዩ ኣብ ግዚኡ ከይረክብ ብምግባር ዝተፈላለዩ ዓንቀፍቲ ዝተባሃሉ ተግባራት ክፍጽም ምጽንሑ ዝዝከር እዩ ናይ ትካላት እምነት ባንኪ ሒሳብ ዝኣገደ ስርዓት ብልጽግና ንተጋሩ ኣብ ከቢድ ጥሜትን ስቃይን ዘለዉ ተባሂሉ ዝተኣከበ ገንዘብ እውን ናብ ትግራይ ከይለኣኽ ብምእጋድ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዘለዎ ኩቱር ጽልኢትን ህዝቢ ትግራይ ብጥሜት ክሃልቅ ቁጠባ ትግራይ ክነጋ ዓሊሙ ዝሰርሐሉ ዘሎ ሓደገኛ ምንቅስቃስ ኣጠናኺሩ ቀፂሉሎም ሕዚ እውን ኣስታት 250 ምዃኖም ዝተነገረሎም ተጋሩ ውልቀ ቁጽሪ ሒሳብ ባንኮም ክእገድ ብምግባር ኣብ ልዕሊ ትግራይ ዝፍጽሞም ዘሎ እገዳታት ኣጠናኺሩ ቀፂሉ ይርከብ ፖለቲካውን መራሕቲን ወተሃደራውን ኣዘዝትን ሰብ ሃፍቲ ተጋሩ ኣብ ዝእግድ ዝተኻተቱ እንትኾኑ ምኽንያት እቲ እግድ ግን ንጹር ከም ዘይኾነ ተፈሊጡሎም تمال مشته كبابي ساعة 3 فرقان بأقطاطر عجز أبي وانا كتما كل تجري زخونة كتما مقلة متقعت درون كم زي تفصمه بركز ولا حبريتها كمل خطوط صرحون تخونو أو زجوده حلا في بيت صحفة زفرزة كتما مقلة سفح زبالة ما برهيبه منلهم أبي كتما مقلة نتاج تفنجرو أبي والسبكون النبرته زخوني خون جودعته كم زي بصحة اتحلا في تقسم حلا في بيت صحفة زفر سلام زتان كتما مقلة أي تردحين في الصحن 204 الراديو FM مقالة كما زغلصوه اتي تمال حموشت لكاتيت 2018 عام تمرت باقوزات راغز كباب ساعه سنستن فرقان مشت ابي كفله كتما عد حاكم لعلوي بر بيزنس كامب سلام صدتان كتما مقاله نمزراك حزبي كتما مقاله نمشبار تلخو بزتوخابم حيلتات كونه تبخايلو زتفنجر نتاغي اب سب كونه اب نبرت زبصح زخون يكون قدات كم زي لتقيسلهم يكون بربتي دمصين تاغي بزح حزبي كم زتلناغص بمحبار حزبي كتما مقلم نزي ترديو نتستفصم تكبر عادي كخونو تصوعي تقريبولهم اتي نتاغي حزبي كتما مقلن نمشبار بعل 11 لكاتيت بسلاماو منقد نخيب بعل بزدلي الاخات كونه تبخايلو زتفصم يزبلم اي تردحين قدمي اوارحون ኣብ ትሕዚ ተፈጺሙሉ ዘሎ ቦታ ተመሳሳሊ ናይ ረዓዲ ስራሕቲ ተፈጺሙ ከም ዝነበረ ብምዝኻር ነዚ ጉዳይ ዝፈጸሙ ተላእክቲ ጸረ ህዝቢ ዝኾኑ ሓይልታት ኣብ ትሕቲ ቁጽጥር ንምዓል ምዝምልከቶም ናይ ጸጥታ ኣካላት ብምትሕባር ፖሊስን ምልሻን ከተማ መቐለ ትኩረት ሂቡ ይሰርሕ ከም ዘሎ ኣረጋጊጾም ኣለዉ ነቲ ዘጋጠመ ምፍንጃር ነታገስ ስዒቡ ኣብ ህይወት ሰብ ኮነ ንብረት ዝኾነ ይኹን ዘጋጠመ ሓደጋ የለን ዝበለ ኣይተረዳኸኝ ሕብረተሰብና ነዚ ተረዲኡ ተረጋግዩ ከባቢኡ ክሕሉ ከም ዝግባእ ብምሕባር
ዝርዝር አፈጻጸማ እቲ ተፈንጃርን ፈጸምቱን ዝምልከት ሙሉእ ምጽራይ ተገይሩ ምስ ተወድአ ዕላው ከም ዝግበር ኣረጋጊጾም ኣለዉ።